بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض بندانة كروشيه للشعر، سهلة جدا وبسيطة وشكلها حلو جدا. البندانة عبارة عن وحدات بنشبكها وبعدين بنشتغل حواليها بالإطار الجميل ده، بيديها شكل حلو جدا ومميز. انتي طبعا تقدري تشتغليها بندانة وكمان ممكن تعمليها حزام فاصل للكتب، تعمليها سكارف شتوي لو اشتغلتيها بخيوط سميكة هتبقى عريضة معاكي وهيبقى شكلها حلو جدا. انا هنا اشتغلتها بخيط اليس ديفا، اخدت مني 8 جرام من الخيط، يعني رغم ان شكلها حلو جدا بس ما بتاخدش خيط خالص. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ البندانة. وقبل ما نبدأ لو انتي لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق قولي لي فيه بتتابعيني من أي بلد، ولو عجبك الشرح ما تنسيش تضغطي لايك. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ البندانة. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هنبدأ بعمل الوحدة والوحدة هتتكرر معانا بعد كده بنفس الطريقة. أول حاجة بتشتغلي عقدة البداية وبعدها بتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4. بتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. السطر الأول بدايته بترتفعي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. كده يعتبر اشتغلنا عمود بلفة وبعده 3 سلاسل. بتدخلي جوه الحلقة وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل، تشتغلي عمود بلفة وبعده 3 سلاسل، 1 2 3. ده كده يعتبر تاني عمود بلفة. هتدخلي وتشتغلي تالت عمود بلفة وبعده 3 سلاسل، 1 2 3. رابع عمود بلفة وبعده 3 سلاسل. كده خامس عمود بلفة وبعده 3 سلاسل. كده سادس عمود بلفة وبعده 3 سلاسل، 1 2 3. يبقى احنا كده السطر الأول عندنا عبارة عن 6 من العمود 3 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، باعتبار ان ال3 سلاسل اللي في الأول كانوا أول عمود. بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم أول عمود، فبتعدي كده من تحت سلسلة 2 وجوه تالت سلسلة بتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. بعد كده بقى بتضيقي حلقة البداية وبإبرة التقفيل بتقفلي كده الخيط تحت الأعمدة وبتقصي الخيط. أنا كده ضيقت حلقة البداية وقفلت الخيط وبعد كده قصيته، وهنا بنقفل الخيط كويس عشان دي بتطلع بس على الشعر فتبقاش بعد كده بقى ممكن تتفك مننا. تمام كده السطر الأول عبارة عن 6 من العمود 3 سلاسل. السطر التاني هتدخلي بمنزلقة جوه ال3 سلاسل وترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 باعتبارهم عمود بلف. تدخلي جوه السلاسل تشتغلي 4 أعمدة بلفة، 1 2 3 4. فكده يعتبر جوه السلاسل اشتغلنا 5 أعمدة بلفة باعتبار ان ال3 سلاسل أول عمود، وده اللي بيتكرر معاكي. بتدخلي جوه كل واحدة من ال3 سلاسل تشتغلي 5 أعمدة بلفة، 1 2 3 4 5. هتكرري كده جوه كل واحدة من ال3 سلاسل بتشتغلي 5 أعمدة بلفة، فهيبقى عندك 6 من ال5 أعمدة بلفة. ده كده شكل السطر التاني بعد ما بتشتغلي جوه كل واحدة من ال3 سلاسل 5 أعمدة بلفة. آخر السطر هتقفلي على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، تسحبي الخيط كده وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر التالت هيمشي معانا عبارة عن 5 سلاسل وغرزة حشو. هتدخلي كده جوه الفراغ اللي ما بين العمود الخامس وال3 سلاسل وتسحبي الخيط وبتاخدي اللفتين كده مع بعض. كده يعتبر اشتغلنا غرزة حشو بين العمود الخامس والعمود الأول. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هتعدي كده ال3 سلاسل بنعتبرهم أول عمود، فهتعدي عمود 2
وعلى التالت بتشتغلي غرزة حشو. يبقى احنا كده يعتبر اشتغلنا غرزة حشو ما بين العمود الخامس والأول، وبعد كده 5 سلاسل غرزة حشو على تالت عمود من ال5. 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وبنشتغل غرزة الحشو اللي بعدها ما بين العمود الخامس والعمود الأول، يعني فوق العمود كده. تمام، في الفراغ اهو ده تدخلي وتشتغلي غرزة حشو. 5 سلاسل 1 2 3 4 5، وهو ده اللي بيتكرر معاكي. مرة غرزة الحشو بنشتغلها على تالت عمود، وبعدها 5 سلاسل 1 2 3 4 5، والمرة اللي بعدها بنشتغلها ما بين العمود الخامس والأول في ال5 اللي بعدهم، يعني في الفراغ اللي فوق العمود. وبعدها 5 سلاسل 1 2 3 4 5. هتكرري كده 5 سلاسل حشو بالطريقة اللي اشتغلناها لحد ما توصلي لحد الآخر. ده كده شكل السطر التالت بعد ما كررتي ومشى معاكي عبارة عن 5 سلاسل حشو، وهنا ال5 سلاسل حشو متكررين 12 مرة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ولازم تتأكدي كده في كل واحدة إن ال5 سلاسل متكررين 12 مرة عشان التشبيك يطلع مظبوط. بعد آخر 5 سلاسل بتكوني قصيتي الخيط وسايبة حتة خيط صغيرة كده عشان نقفل بيها، وبتسحبي الخيط بشويش عشان آخر سلسلة تفضل واسعة معانا وما تضيعش. تمام، وبعد كده بتركبيه في إبرة التقفيل. ودلوقتي هنقفل الوحدة، وهي دي الطريقة اللي بتقفلي بيها كل وحدة. بعد ما بتركبي إبرة التقفيل، تركبي الخيط في إبرة التقفيل، بتدخلي كده تحت طرفين أول غرزة حشو من قدام الشغل زي ما انت شايفة كده. تمام، تسحبي الخيط وبتظبطي السلاسل كده عشان وشها يبقى فوق، وبتدخلي ما بين طرفين آخر سلسلة. تسحبي الخيط بشويش برضو كده عشان بس السلاسل تطلع شكلها مظبوط. تمام، فكده زي ما انت شايفة شكل السلاسل مظبوط. بعد كده بتنزلي تحت غرزة الحشو في ظهر الشغل زي ما انت شايفة كده. بشويش برضو كده عشان ما تضايقيش السلاسل قوي. وبعد كده بقى بتنزلي تحت الأعمدة وتعدي بقى من تحت اللفات بتوع ال5 أعمدة كده. تمام، كده بقى بقت متينة خلاص معانا التقفيل، وزي ما انت شايفة كده السلاسل من فوق باينة معانا كلها شبه بعض. تمام، هي دي الطريقة اللي بتقفلي بيها كل الوحدات. بعد كده بقى بتقصي الخيط وهنبدأ في الوحدة التانية. ده كده شكل الوحدة، وزي ما شفتي الوحدة سهلة جدا وسريعة. احنا كده اشتغلنا أول وحدة، دلوقتي بقى هنشتغل التانية. لما هتشتغلي تاني وحدة هتشتغلي نفس عدد السطور اللي هما ال3 سطور، بس آخر سطر هتشتغلي 9 من ال5 سلاسل حشو وهنيجي نشبك. تمام، فأنا هنا اشتغلت الوحدة التانية، اشتغلت منها 9 من ال5 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وهنشبك من ال5 سلاسل رقم 10. دي كده طريقة تشبيك الوحدة التانية في الأولى، والطريقة دي هنشبكها، لكن الوحدة بقى التالتة لما هنشبكها في التانية هنشبكها بطريقة مختلفة، وهي الطريقة دي اللي هتتكرر معاكي. فدلوقتي هتظبطي الشغل كده بحيث ان وش الوحدة يبقى هو اللي قدامك. وكده اشتغلنا لحد التاسع 5 سلاسل. هتشتغلي بعد كده ال5 سلاسل رقم 10، فهتشتغلي منهم سلسلتين 2، وبتدخلي جوه اي واحده من ال5 سلاسل. اهم حاجه تبقى الشغل زي ما انت شايفه كده ده وشه، فلما هنيجي نشبك هيبقى الظهر الشغل كده الوحدتين في ظهر بعض. تمام، يعني ده كده ظهر الشغل وده كده ظهر الشغل الوحده اللي انت شغاله فيها. وهنا بقى بتدخلي جوه اي واحده من ال5 سلاسل، تدخلي تشتغلي غرزه حشو، ودي كده تعتبر تالت سلسله. سلسلتين
كده يعتبر اشتغلنا 5 سلاسل، سلسلتين حشو سلسلتين. هترجعي في الوحدة اللي شغالة فيها تدخلي كده ما بين العمود الخامس والأول، يعني فوق العمود كده تشتغلي غرزة حشو. كده شبكنا في أول 5 سلاسل. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم، تشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين، وترجعي تاني على تالت عمود، 1 2 على التالت تشتغلي غرزة حشو. فكده احنا شبكنا الوحدتين في بعض، التانية في الأولى. تمام، ده كده الشكل عندك. بعد كده بقى بتشتغلي آخر 5 سلاسل اللي هما رقم 12، 1 2 3 4 5، وبقى بتسيبي حتة خيط صغيرة عشان تقفلي بيها، وبتقصي الخيط وبتقفلي بنفس الطريقة، يعني بتسحبي اللفة بشويش كده وبتدخلي تحت طرفين غرزة الحشو وتقفلي بنفس الطريقة. ده كده التقفيل بتاع التشبيك بتاع الوحدة التانية في الأولى. دلوقتي هنشبك التالتة في التانية، ودي بقى الطريقة اللي هتشبكي بيها باقي الوحدات. أنا كده اشتغلت الوحدة التالتة، اشتغلت منها 9 من ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، زي ما اشتغلت كده الوحدة التانية، يعني هي دي الطريقة في كل الوحدات. لكن هنا التشبيك هيبقى مختلف. احنا لما جينا نشبك في الوحدة الأولى دخلنا جوه أي واحدة من ال5 سلاسل، لكن هنا وباقي الوحدات لازم تدخلي بالطريقة اللي هتشوفيها دي. تمام، عندك اهي الوحدة التانية، دي الأولى ودي التانية. هتسيبي أول 5 سلاسل، تاني 5 سلاسل، تالت 5 سلاسل، رابع 5 سلاسل، وبنشبك في ال5 وال6. تمام، وبيبقى عندك بعدها 1 2 3 4 من ال5 سلاسل، يعني بيبقى عندك 4 من هنا و4 من هنا. فهتشتغلي دلوقتي في الوحدة رقم 3 سلسلتين، 1 2، وبتعدي 1 2 3 4. تمام، وبتدخلي جوه ال5 سلاسل رقم 5، وتكوني برضو مظبطة الشغل وجايبة الشغل كده الظهر في الظهر، تشتغلي غرزة حشو وتتأكدي كده زي ما أنا هتأكد إن دي كده 1 2 3 4، سايبين 4 من ال5 سلاسل وشبكنا في ال5. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتدخلي ما بين العمود الخامس والعمود الأول، تشتغلي غرزة حشو، سلسلتين، وبتكوني بقى مظبطة الشغل تاني كده، وتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم على طول، تشتغلي غرزة حشو وسلسلتين، وتشبكي بغرزة الحشو على تالت عمود. فكده احنا شبكنا. تمام، لما بتشبكي بقى الوحدات اللي بعد كده بتشبكيها بنفس الطريقة. لازم يبقى عندك 1 2 3 4 من ال5 سلاسل من الجنب ده، و1 2 3 4 من ال5 سلاسل من الجنب التاني. بعد كده بقى بتشتغلي ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتقفلي بنفس الطريقة. ده كده بيبقى الشكل عندك، وبيبقى الوحدات فوق بعض. تمام، اهم حاجة تبقي مراعية ان انتي مشبكة الباقي الوحدات بنفس طريقة تشبيك الوحدة التالتة في التانية. تمام، لما بقى بتكرري كده لحد ما بتوصلي للطول اللي انت عايزاه، وبعد كده هنيجي نلف حوالين الوحدات ونشتغل سطرين تاني او 3. تمام، السطرين 3 دول هيزودوا طول البندانة معانا من 2.5 ل3 او 3.5 سنتي، ده حسب سمك الخيط. يعني لما بتكرري الوحدات بتعملي حسابك ان لسه بعد ما نخلص البندانة هتطول معانا حوالي 3 او 3.5 سنتي. تمام، فانت دلوقتي بتكرري في الوحدات بنفس الطريقة كده، واخر وحدة بتشتغليها مش بتقفليها. تمام، يعني اخر وحدة بعد ما بتشتغلي التشبيك باجي اشتغل بقى معاكي الجزء ده، انا اللي هو بدل ال5 سلاسل هشتغل بشكل تاني عشان هنلف حوالين الوحدة، يعني ما تقصيش الخيط بتاع اخر وحدة. تمام، هتكرري كده عدد الوحدات اللي انت عايزاه ونيجي نكمل. انا كده اشتغلت عدد الوحدات بالطول اللي انا عايزاه وشبكتهم في عدد الوحدات عندي 8، 1 2 3 4 5 6 7 8. انت عدد الوحدات عندك هيبقى حسب الطول اللي انت عايزاه للبندان. بعد ما اشتغلتي الوحدات وشبكتيها، اخر وحدة بعد ما بتشبكيها بيبقى باقي عندنا 5 سلاسل،
فبدل ما هتشتغلي 5 سلاسل هتشتغلي سلسلتين وتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي تحت طرفين غرزة الحشو تشتغلي عمود بلف. كده يعتبر اشتغلنا 5 سلاسل برضو، بس بقينا في نص السلاسل بدل ما نشتغل منزلقات. يبقى كده احنا اشتغلنا الوحدات كلها وشبكناها، واخر وحدة زي ما قلتلك ما بنقطعش الخيط، وبنشتغل بدل ال5 سلاسل سلسلتين عمود بلف. دلوقتي بقى هنلف في الداير حوالين البندان. تمام. اول حاجة هتدخلي كده تحت العمود وتسحبي الخيط، بيبقى عندك لفتين على الإبرة بتاخديهم مع بعض. فكده يعتبر اشتغلنا جوه ال5 سلاسل غرزة حشو. 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم، وده اللي هيتكرر معاكي. هتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل. 5 سلاسل 1 2 3 4 5 غرزة حشو جوه السلاسل. هتكرري كده، هتشتغلي 5 سلاسل حشو جوه ال5 سلاسل، وبتكرري كده لحد ما توصلي لآخر 5 سلاسل في الوحدة الأخيرة هتشتغلي جواهم غرزة حشو ونيجي نكمل. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلتي جوه كل 5 سلاسل غرزة حشو وبعدهم 5 سلاسل. كده اشتغلنا جوه آخر 5 سلاسل في الوحدة الأخيرة غرزة حشو. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5 بيعدوا من فوق التشبيك. تمام. وتروحي على الوحدة اللي بعدها تدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، وبتكرري بنفس الطريقة. بيبقى عندك جوه كل 5 سلاسل غرزة حشو وبعدها 5 سلاسل، وتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي بعدها وبتكرري بنفس الطريقة كده. ولما بتوصلي لل5 سلاسل اللي في الوحدة اللي هو الأخيرة بيبقى عندك بعدها التشبيك، بتعدي كده من فوق التشبيك ب5 سلاسل وبتكرري. بتوصلي كده لآخر الوحدة اللي هي عندك بقى هتبقى الأخيرة. هنا هتشتغلي برضو حشو 5 سلاسل حشو 5 سلاسل، ولما بتلفي بتعدي من فوق التشبيك ب5 سلاسل، بيبقى عندك فوق التشبيك 5 سلاسل. هتكرري كده لحد الآخر، يعني هتلفي في الداير كله. بعد ما كررتي 5 سلاسل حشو ووصلتي لآخر آخر 5 سلاسل هتبقى فوق التشبيك. بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل هتقفلي بمنزلقة على الطرفين غرزة الحشو كده، بتدخلي تحتهم وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. ده كده السطر الأول اللي اشتغلناه في الداير عبارة عن 5 سلاسل حشو. السطر اللي بعده هتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة من ال5 ومنزلقة جوه التانية، وتحت التالتة هتدخلي كده وتسحبي الخيط. بيبقى عندك لفتين بتاخديهم مع بعض كده. اشتغلنا غرزة حشو جوه أول 5 سلاسل. تمام. بعد كده هتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه ال5 سلاسل رقم 2 في الوحدة الأخيرة. تشتغلي 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، عمود بلفة سلسلة 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5. يبقى كده جوه ال5 سلاسل رقم 2 في الوحدة اللي هي بقى في الآخر. تمام. اشتغلنا 1 2 3 4 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي غرزة حشو. احنا عندنا هنا كده 9 من ال5 سلاسل حشو. تمام. اشتغلنا جوه أول 3 منهم اللي هما جوه أول 5 سلاسل حشو، وبعدين 5 عمود بلفة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة وحشو. ال3 اللي بعدهم 1 2 3 هنشتغل جوه كل واحدة فيهم 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. فهتدخلي كده تشتغلي عمود سلسلة كده 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5. جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، عمود سلسلة 2 سلسلة 3 سلسلة 4 سلسلة 5. جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي برضو
5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، عمود، سلسلة، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5. تمام. يبقى احنا هنا في الجزء ده اللي هو عند اللي يعتبر بقى البيضاوي اشتغلنا 3 من ال5 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة ورا بعض بالشكل ده كده، هنا 5 وهنا 5 وهنا 5. تمام. مفيش غرز حشو في الجزء ده، وبرضه في الجنب التاني بيبقى بنفس الطريقة. تمام. لكن الباقي كله مرة بيبقى عندك جوه ال5 سلاسل حشو، والمرة اللي بعدها 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. فبعد 1 2 3 لما التلاتة من رقم 3 من ال5 أعمدة من كل عمود واللي بعده سلسلة، بتبدأي تشتغلي جوه ال5 سلاسل حشو، وجوه ال5 سلاسل اللي بعدهم 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، عمود بلفة، سلسلة كده، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 غرزة حشو جوه ال5 سلاسل اللي بعده. ده بقى اللي بيتكرر معاكي، الاختلاف بس في الجزء ده وفي الجنب التاني بنفس الشكل كده. بعد كده بقى بتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، 1 2 وسلسلة، 3 وسلسلة، 4 سلسلة، 5 جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم غرزة حشو. ده اللي هيتكرر معاكي بنفس الشكل كده على طول في الطول ده كده. تمام. يبقى دايما هيبقى عندك ال5 سلاسل اللي كانوا فوق التشبيك، بيبقى عندك 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، وبعدين غرزة حشو، 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، غرزة حشو، ولما بتيجي عند ال5 سلاسل فوق التشبيك بيبقى عندك 5 من العمود. بتكرري كده بنفس الطريقة، وانا هاجي هنا بس اوضح لك هتشتغلي ازاي زي ما اشتغلنا في الجنب التاني، وبعد كده بتلفيه وبتكرري بنفس الطريقة. يعني السطر كله هيمشي معاكي 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة جوه ال5 سلاسل، وال5 سلاسل اللي بعدها جوه غرزة حشو معاه ده هنا. تمام. ده كده الشكل عندك بعد ما اشتغلتي جوه كل واحدة من ال5 سلاسل 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، واللي بعدها اشتغلتي غرزة حشو. ودايما بيبقى عندك زي ما انت شايفة كده 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة فوق التشبيك. تمام. احنا هنا كنا اشتغلنا 3 ورا بعض من ال5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هنا برضو هيبقى عندك 3 ورا بعض من ال5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. انا كده بدأت عند اول 3 من ال5 سلاسل، اشتغلت حشو 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، وبعدين حشو. دي كده اخر واحدة زي ما انت شايفة. بعد كده هتشتغلي 1 2 3 من ال5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. انا هشتغلهم وارجع لك. انا كده اشتغلت 1 2 3 من ال5 عمود بلفة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بعد كده بقى هيمشي معاكي الداير كله عبارة عن حشو جوه ال5 سلاسل، وال5 سلاسل اللي بعدهم 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، حشو 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. هتكرري كده زي ما اشتغلنا في الجنب الأول لحد ما توصلي إن هنا هتشتغلي 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بعد ما كررتي واخر حاجة في السطر عندك هتبقى 5 أعمدة جوه ال5 سلاسل، 5 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. آخر السطر بنقفل بمنزلقة على غرزة الحشو، تدخلي كده تحت طرفين غرزة الحشو وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. دلوقتي هنشتغل آخر سطر في البندانة، هنلف حوالين البندانة كلها بغرزة المنزلقة. فأول حاجة عندنا هنا 5 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، هتشتغلي على العمود منزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. جوه السلسلة منزلقة، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليه. على العمود منزلقة، جوه السلسلة منزلقة. أهم حاجة تبقيش شادة ايدك وانت شغالة المنزلقة عشان الشغل ما يطلعش مشدود معاكي، تبقي مريحة ايدك. تمام. هتشتغلي على العمود منزلقة، جوه السلسلة منزلقة، على العمود منزلقة، جوه السلسلة منزلقة، على العمود منزلقة. فده كده بيبقى الشكل عندك.
وصلنا لغرزة الحشو، هتشتغلي عليها منزلقة. تمام، يبقى احنا كده اشتغلنا على كل عمود منزلقة، جوه كل سلسلة منزلقة، وعلى غرزة الحشو منزلقة. وصلنا هنا ان احنا هيبقى عندنا 3 من ال5 أعمدة ورا بعض، 1 2 3. هندخل كده على أول 5 أعمدة منهم، بنشتغل بنفس الطريقة على كل عمود منزلقة وجوه كل سلسلة منزلقة، على عمود منزلقة وجوه السلسلة منزلقة، على عمود منزلقة جوه السلسلة منزلقة. دول كده أول 5 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة من ال3 اللي كانوا في النص في الجزء البيضاوي. زي ما انت شايفة كده بيدي شكل جميل. وصلنا كده لتاني 5 أعمدة، هنشتغل على أول عمود منهم منزلقة جوه السلسلة منزلقة، على تاني عمود منزلقة جوه السلسلة منزلقة. يبقى احنا كده وصلنا بالمنزلقات لحد العمود اللي هو التالت من تاني 5 أعمدة. فوقيه بقى هنشتغل الشريط أو الرباط بتاع البندانة، هتشتغلي عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انت عايزاه. هتشتغلي كده سلسلة 2 3 4 5 6، وبتكرري لحد ما توصلي لطول الرباط اللي انت عايزاه. انا هكملهم 75 سلسله. لو انت عايزه بقى الرباط تعمليه كده في يومكه فبتزودي في عدد السلاسل. تمام، انا هكملهم 75 سلسله وارجع لك. بعد ما بتشتغلي عدد من السلاسل بطول الرباط اللي انت عايزاه، انا هشتغل الرباط عباره عن عمود سلسله، تمام، زي الجزء ده كده، تمام، عشان يبقى شكلها حلو. لو انت حبيتي تشتغلي بغرز الحشو تشتغلي بغرز الحشو، عايزه تشتغلي زي عمود سلسله زي ما انت عايزه. أنا هشتغل عمود سلسلة، هاخد لفة على الإبرة وأسيب أول 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وعلى سادس سلسلة بتشتغلي عمود بلفة. ده لو هتشتغلي زيي. أما لو هتشتغلي بغرز حشو فهتسيبي أول سلسلة وتشتغلي على كل سلسلة غرزة حشو. يبقى احنا كده سيبنا 5 سلاسل باعتبارهم عمود سلسلة، وسيبنا سلسلة تحت. بعد كده بتشتغلي سلسلة وبتسيبي سلسلة، وعلى السلسلة اللي بعدها بتشتغلي عمود، سلسلة وبتسيبي سلسلة، وجوه السلسلة اللي بعدها بتشتغلي عمود. هو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر سلسلة. تشتغلي سلسلة وبتسيبي سلسلة وتشتغلي على اللي بعدها عمود، سلسلة، والمسافة اللي بنسيبها تحت سلسلة، ونشتغل على اللي بعدها عمود. يبقى هيمشي معاكي وكله عمود سلسلة وبتسيبي تحت سلسلة وبتكرري. هتكرري كده لحد آخر سلسلة. انا كده اشتغلت عمود سلسله وسبت سلسله تحت لحد الاخر. تمام، في الاخر لو لقيتي عندك سلسله تحت هتشتغلي سلسله، اما لو ما لقيتيش السلسله وده كان اخر عمود فخلاص كده ما بتشتغليش السلسله. تمام، هنا بقى ده كده كان العمود التالت، بنسيبه وبندخل جوه السلسله اللي بعده نشتغل منزلقه. بنثبت بقى كده الشريط او الرباط، وده كده شكل الرباط زي ما انت شايفه. تمام، في النص عندنا كده بالظبط. ده كده بيتكرر معاكي بنفس عدد السلاسل وبنفس الطريقة في الجنب التاني. بعد كده بقى حوالين البندانة بتلفي بنفس الطريقة، بتشتغلي على كل عمود منزلقة وجوه كل سلسلة منزلقة، وتبقي مريحة ايدك على كل عمود منزلقة وجوه كل سلسلة منزلقة. تمام، ولما بتوصلي لغرزة الحشو بتشتغلي عليها منزلقة. لما بقى بتوصلي للجنب التاني عندك اهو ال3 من ال5 أعمدة، 1 2 3. هتجيبي علامة كده أو أي حتة فتلة صغيرة عشان ما تنسيش بقى وتروحي جاية شغالة كله. أول 5 أعمدة بنشتغل جوهم عمود منزلقات جوه العمود وجوه السلسلة عادي. هنا بقى أول عمود والسلسلة، وتاني عمود والسلسلة بتشتغلي جواهم منزلقات. تمام، وهنا بقى العمود اللي هو التالت ده، بعد ما بتشتغلي المنزلقة على السلسلة اللي بعد تاني عمود بتشتغلي بقى عدد السلاسل زي اللي اشتغلتيها في الجنب الأول، وبعد كده بتشتغلي عمود سلسلة أو غرز حشو زي ما اشتغلتي برضو، وبعدين بعد العمود بتسيبيه وبتشتغلي منزلقة جوه السلسلة، وبترجعي بقى تشتغلي على العمود منزلقة جوه السلسلة منزلقة، ولما توصلي للحشو بتشتغلي منزلقة بنفس الطريقة. يبقى ما تنسيش كده، تبقي واخدة بالك إن احنا هنا بنشتغل الشريط التاني أو الرباط التاني. هتكرري كده، وبعد ما تشتغلي رباط بتكملي منزلقات لحد الاخر، وهاجي اقفل معاكي البندان. بعد ما كررتي زي ما انت شايفه ده كده الشكل عندك، واشتغلتي منزلقه على اخر عمود
من الخامسة هتقصي الخيط وتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان تقفلي بيها، وبعدين بتسحبي الخيط. يبقى آخر منزلقة اشتغلناها على العمود الخامس. هتركبي الخيط في إبرة التقفيل. بعد ما ركبتي الخيط في إبرة التقفيل، احنا هنا كنا قفلنا بمنزلقة واشتغلنا منزلقة على أول عمود اللي هي دي. هتدخلي كده في ظهر المنزلقة اللي اشتغلناها على أول عمود، وتسحبي الخيط زي ما انت شايفة كده من ظهر الشغل، وبعد كده بتدخلي ما بين طرفين آخر منزلقة اشتغلتيها، وتسحبي الخيط وتظبطيه كده عشان يبقى المنزلقات كلها ماشية شبه بعض. وبعد كده بقى بتلفي الشغل على ظهره كده، تعدي من تحت الغرز، تعدي بالشكل اللي انت شايفاه ده، وبعدين تنزلي تحت الأعمدة زي ما انت شايفة. التقفيل مش باين خالص. بعد كده بتقصي الخيط ده كده، بيبقى شكل البندانة زي ما انت شايفة. شكلها حلو جدا، والرباط كمان شكله جميل. هنا الجنب التاني نفس الشكل. طبعا انت ممكن تشتغليها بندانة، وممكن تشتغليها حزام زي ما قلتلك، وممكن كمان تشتغليها سكارف شتوي. لو اشتغلتيها بخيوط سميكة هتكبر معاكي الوحدة وهيبقى شكلها حلو جدا. اما عن كمية الخيط فزي ما انت شايفة كده اخدت 8 جرام من الخيط. يعني ب8 جرام هتقدري تعملي البندانة الجميلة دي. انا كده خلصت معاكي فيديو البندانة. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.